سلام، كراهم الزينات، ان شاء الله راكم كاع غاية وان شاء الله دائما وصفات يلقوكم مليح. نقعدوا دائما في الوصفات تاع العيد. اليوم جبت لكم ثاني modèle tendance، وصفه بنينه بزاف وهكا تنجموا ديروها وهكا تغيروا شوية في الوصفات تاعكم، surtout نهار العيد نبغوا نحطوا ولا طابله العيد نبغوا نحطوا كاطويات منوعين. هاد الوصفة شابه بزاف ومحشيه بكريمه تهبل. هنا دوك نحل لكم وحده نوريكم كيفاه القوام تاعها. وشكرا بزاف على التعليقات تاع البارح، كاع اللي خلاو لي الوصفات باش نديرهم باش تروح لي la grippe، وكاع اللي دعاو لي لكم بالمثل ان شاء الله. شوفوا من الداخل كيفاش تجي، شوفوا كريمة بنينه بزاف، وهذا الكاطو شوفوا خفيف و léger بنين بزاف. كما تعرفوني دائما نبغي نلعب على الاذواق، دائما نبغي كاطو اللي نحطه لكم وديروه حتى واحد ما يعرف، يعني كي ذوقوه ما كاش اللي يعرف شراه فيه نيشان. نروحوا للوصفه. قبل ما نروحوا للوصفه غادي نفكركم، حبسوا لي هنايا، روحوا ديروا les j'aime وخلوا les commentaires، اي حاجة عندكم خلوها لي، دعاء، اي حاجة اي حاجة. المهم انتم عاونوني باش ب les commentaires وب les j'aime باش هكا القناة تطلع والاشعارات يوصلوا بزاف بنات. راكم تشوفوا راني قريب 2 مليون والتفاعل راه قليل في la chaîne. الحاجة الاولى اش غادي نديرو، غادي ندير 125 غرام تاع المارغرين، غادي ندير عليها مغرفه كبيرة تاع السكر glace، غادي نزيد عليها رشه تاع الملح، ندير عليها عطر القهوة، نزيد عليها هنايا مغرفه كبيرة تاع chocolat poudre، عليها درت غير مغرف وحده تاع سكر glace باش ما يجيش حلو بزاف. نخلط من هاد المكونات كاع مع بعض، ومن بعد نبدا نضيف في المكونات اللي باقيين بشوية بشوية. هنايا شوفوا تنجموا تخدموا ب la batteur غير بيديكم، انا راني نخدم به غير من déjà يكون عندي، اللي عندها بغات تخدم به تخدم به، sinon تخدموا غير بيديكم. شفتوني انا كي نقولوا 80% نخدم غير بيدي. هنايا طلعت مليح المارغرين مع السكر glace مع المغرفه كبيرة تاع chocolat poudre ورشه الملح، دائما ما تنسوهاش باش يجيكم الكاطو بنين. وشوفوا تمد فرق كبير، كاين بزاف قالوا لي ما نديروهاش ويجينا مليح، بصح شوفوا essayez باش essayez كي ديروها ذوقوا وشوفوا. نزيد الحبة تاع البيض، نزيد sachet تاع la vanille. وشوفوا اي نوع تاع vanille تخدموا به، سواء كنقولوا جوز ولا لوز ولا اي حاجة ديروها، دائما ديروا معها sachet تاع la vanille باش هكا الذوق تاعها يجي كنقولوا تعزوا هذاك البنه تاع داك l'arôme اللي راكم دايرينه ب la vanille. نزيد عليها هنايا الزيت هنايا درت قولوا واحد نص فنجان تاع زيت، تبغوا ديروا كاس تاع اتاي ديروا، تبغوا ما ديروهش كاع ما ديروش، هو غير طري ويخليكم ال quantité تولي بزاف. نزيد عليها هنايا انايا علبة صغيرة تاع gaufrette ذوق الكابوتشينو ولا ذوق القهوة، ولا ما لقيتوش لا كابوتشينو ولا قهوة ديروا ذوق الشوكولا. انا استعمل مادامني انا درت عطر القهوة درت ال gaufrette يكون ذوق الكابوتشينو. شوفوا هاد la pâte بنينه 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 بزاف. نخلط كل شيء ونزيد عليها مغرفه كبيرة تاع كاكاو. انا استعملت الكاكاو، استعملوا الكاكاو النوعية الجيدة، سواء بغيتو تستعملوا ال noir ولا تستعملوا ال marron. انا استعملت هنايا ال noir. المهم شوفوا ال qualité اللي تكون شابه باش يعطيكم بنه مليحة في الكاطو. نزيد عليها زوج مغارف كبار تاع مايزينا. المايزينا انا دائما نستعمل ميسا، هذه قلت لكم تحسوها حريريه والكاطو يجي بها خفيف و léger. درت زوج مغارف، غادي نزيد عليها نص paquet تاع la levure ونزيد الفرينة غير نص paquet. انا déjà كنت حاله هنايا نص paquet، هذه كنت déjà مستعملتها. ونقعد نضيف الفرينة بشوية بشوية ونلم حتى نتحصل على عجينه طرية في اليد، عجينه تكون طرية وفي نفس الوقت شاده روحها، ماشي تقصحوها، روحوا بشوية بشوية. شوفوا انا déjà راني على بالي باللي يخص، بصح دائما نروح بشوية بشوية باش ما تقسحليش في يدي وتضيع. كاع تحلوها بالمارغرين ولا تحلوها بالزيت ولا تحلوها بالبيض، بصح ماشي كيما في البديه كي تروحوا معاها نيشان. هنا غادي نخلطها مليح، غادي نقعد نضيف في الفرينة حتى نتحصل على القوام اللي راني باغيته، يعني pâte sablée تكون طرية ومتماسكه في نفس الوقت. هذا هو، شوفوا هذا هو القوام تاعها. غادي نخليها بجهة، نروح نجيب السيلوفان ونبدا نحل. ودائما نقول لكم حلوا على السيلوفان تاع الطوابل، رخيص وفيه quantité مليحة وتخدموا به وتعاودوا. هنا غادي نحلها، ما ترقوها ما تغلظوها، déjà غادي نديرو حبه على حبه باش نخلو l'espace ثاني للحشوه باش تقعد تبان ولا la crème تقعد تبان. هنايا شوفوا بعد اللي حليتها مليح، غادي نجيب ال moule اللي غادي نستعمله. غادي نستعمل انا هذا اللي ورقة ولا دمعه ولا كيفاش، كل واحد وكيفاش يقوله، ونشكل به. هذا الوقت نكون محمية ال four، ال four نحموه مليح حتى كي نقولوا نحسوه بلي c'est bon ça y est، درجه الحرارة تاعه تكون عالية، نقصوه نخلوه على 180 وندخلوه الطيب. شوفوا الكاطويات اللي فيهم الكاكاو عندكم تخلوهم يدولون، غير ينشفوا وقلعوهم، خاطر déjà هو ينشف، تما كون تخلوهم يدولون غادي يقسح. انا هنايا غادي نديرهم في ال plat، ندخلها يطيب ونروح نوجد ال glaçage. ودائما نقول لكم الحبات رفدوهم كيما هكا من تحت ورفدوا باش يحافظوا على الشكل تاعهم. نجو هنايا ال glaçage اللي غادي نديرو glaçage bueno ولا هكا يكون بيج. اش غادي نديرو؟ غادي نديرو 200 غرام تاع chocolat blanc. استعملوا ال qualité المليحه في الشوكولا باه الذوق يجيكم شباب و même اللون يخرج لكم شباب. انا استعملت هنايا شوكولاتي البيضاء وبالحليب باش نخرج هذيك la couleur الشابة اللي شفتوها. غادي ندير 200 غرام شوكولا بيضاء. ال chocolat au lait غادي ندير منها غير شوية، غير هكا نقولوا واحد 30 غرام ولا même pas، دوك تشوفوا. هنايا شوفوا قلت لكم غادي ندير هذيك 200 غرام تاع شوكولا نقطعها قطع صغيره، زدت عليها قلت لكم 30 غرام ولا même pas، ماشي كاع بزاف باش la couleur ما تجينيش قاويه، تجيني la couleur beige. نقطعوها قطع صغيرة نديروها في bol، نزيدو عليها 2.5 مغارف تاع زيت وندخلها ال micro-ondes ولا نديروها تذوب. هنايا الوقت اللي راهي الشوكولا تذوب غادي نروحو نديرو الكريمه. الكريمة اش غادي نديرو؟ غادي نديرو 125 غرام تاع المارغرين ولا 2 مغارف، غادي ندير عليهم عطر رافايلو. شوفوا رافايلو متامنوش كي يمشي مع الشامية ولا حلوة الترك، حنا نقولوا حلوة الترك وبزاف ما يعرفوهاش هي شامية ولا nougat ولا كل واحد كيفاش يقولها. ما تامنوش البنه اللي تجي فيها l'arôme تاع رافايلو مع حلوة الترك تهبل بزاف. درت هنايا انا 3 مغارف تاع حلوة الترك ونزيد عليها 2 مغارف تاع الزيت، نخلطوا كل شيء بال batteur تنتحصلوا على كريمة القوام تاعها خفيف. هنا اللي بغات تزيد لها gaufrette vanille ثاني يجي بنين بزاف. تبغوا تخلوها غير كيما راهي تجيكم مليحه، تبغوا تزيدوها ثاني هنايا 100 غرام تاع شوكولا نديروها. انا مادام انه ال glaçage غادي يكون شوكولا وحلوه الترك ثاني شوية حلوه، ما بغيتش نكثر الحلاوة بزاف باش هكا الكاطو ما يجيش حلو يقهم. و en plus ثاني في الصابلي يعني دايرة chocolat poudre ودايره المايز، دايرة sucre glace، تما ما بغيتش نكثر ثاني في الحشوه نزيد ندير السكر. نطلعوها نخلوها بجهة. هنايا شوفوا الصابلي بعد اللي طاب خلوه يبرد مليح، خرجوه خلوه يبرد باش la crème ما تذوبلكمش، و la crème تاني كي طلعوها خلوها تبرد باه تنجمو تحشو بها. من بعد نحكمو هذيك la crème، نبلعوها بها مليح الحبة ونحطوهم، خلوهم يبردوا شوية باش يشدوا مليح رواحهم، sinon من بعد غادي نديروا الشوكولا تقعد تذوب في الحروف هكا. ولا تبغوا ديروا poche، هنايا ما غاديش ندير شحال من حشوه. تبغوا هنا تاني ديروا في poche وديروا la crème وفي الوسط ديروا كراميل ولا chocolat tartiné ولا اي حاجة disponible نجمو. انا بغيت نبدل، ما بغيتش نكثر عليكم كل خطره ندير لكم زوج تاع les crèmes، خليتها غير كيما هاك. شوفوا هنا الشوكولا كي دابت، انا هذا هو la couleur اللي كنت باغيتها، بغيتها تكون هكا حاجة beige clair باش تخرجي la forme شابه تاع هاد الكاطو. وثاني هكا باش نبدل ما نقولش نديكوغ في البريستيج، ولو انه البريستيج هو اللي راه tendance بزاف هاد العام، surtout les moules شوفوا بزاف راهم جدد عندي. بصح راني باغي نسيي كل خطره نحط لكم موديل وانتم خيروا، ماشي معناتها بلي هادو les modèles كاع ديروهم في العيد. نتوما شوفوا الموديل اللي عجبكم، اللي لقيتو les produits تاوعه déjà، اللي لقيتو صوالحه اللي لقيتوه هو اخدموه. نقلاصو هنايا الشوكولا، نخلوها تبرد. هنا شوفوا خليتها نشفت، شوفوا خليت الحبات تاع الشوكولا نشفوا مليح، عاد نبدا نديكوري فيهم. شوفوا هذا الديكور tendance بزاف، هو تاع حجر الجيود، بزاف سقسوني عليه في الانستغرام كي حطيته. نستعملوا الغيره هذا من la marque Craft Magic. شوفوا يخرج لكم الكاطو تاعكم نقي. شوفوا بغيتو ديروا الغيره، بغيتو ديروا sucré diamant، نفسهم، بصح بالغيره تجي احسن، ما يتحركش من بلاصته. انا سيتها بال sucré diamant ما جانيش كيما الغيره. تحكموا زوج تاع ال pinceau يات، ديروا بها خطوطه كيما هكا بالغيره. تحكموا حجر الجيود. شوفوا حجر الجيود انا راني شاريه زوج انواع، جاية شاريه هذا اللي فيه ال noir و doré، وشاريه doré وحده. سيت حبه بال noir وسيتها بال doré، من بعد كملت كاع بال doré، خاطر ال doré جاتني qualité تاعها شابه بزاف. من بعد ال pinceau الزاوج تقولوا تمسحوا به الزيادة اللي طيح لكم هاكا. ان شاء الله الفيديو يكون واضح. دوك نسيي نقرب لكم الحبه. اني سيت قربت لكم. ديروا شوفوا زوج تاع ال pinceau يات، ال pinceau يكون صغير و pinceau يكون شويه. تروحوا ديروا خط بالغيره وتحطوا عليه هذاك حجر الجيود. قلت لكم راه كاين ال bleu، كاين ال doré، كاين ال noir، كاين بزاف. انا شريت ال noir وشريت ال doré، هادو اللي خدمت بيهم. تحكموا هكا ترشوه من الفوق على داك الغيرة وتقلعوا الزيادة بال pinceau الزاوج اللي يكون كبير هذا. تخرج لكم الحبة فينيه ونقيه. هكا ويتشد لكم، ما تقعدش تطير. كون قاعد تحطوا حبه فوق حبه يقعد لكم، surtout بالغيره، الغيرة يشد احسن. وما تخافوش، هذا غراء غذائي، ما راهش ماشي حاجة ماشي غذائية نخدموا بها. اي حاجة نخدموا بها الكاطو غادي تكون كي نقولوا غذائية، الا اذا كانت ديكور هكا les touches ولا حاجات اللي باينين باللي ما ينتكلوش. شوفوا تجي الحبة مفينيه ونقيه. هذا هو. دوك نقرب لكم حجر الجيود، تلقوه يتباع عند اللي يبيعوا لوازم الحلويات. دوك نعاود نوريكم حبه بال doré. نجيب الغراء الغذائي، ودائما نخدموا ب la marque اللي تكون مليحة، اللي تعرفوها باللي مليحة وتشد مليح. surtout الناس اللي تخدم les commandes، على بالي باللي هذا الموديل عليه طلب كبير sur commande، سما اللي تخدموا ب la marque اللي يكونوا ملاح. تحكموا تغطسوا الغراء، تمسحوا الحبة. دوكا هذه غادي نديرها بحجر الجيود هذا اللي جاي doré، عجبني هو بزاف على ال noir. وتستعملوا كما قلت لكم زوج تاع les pinceaux. هكا نديروا الاول هكا، يجي لمسه تاعها هكا simple و présentable بزاف. surtout كي تحطوا معاها كما في العيد نديروا حاجة معسله، نديروا حاجة citron، نديروا حاجة تكون هكا، نكونوا دايرينها مفوتينها كي نقولوا في sucré glace، ولا كيما تشارك ولا مخبز ولا هكا، تحسوها تنوعت الطابله تاعكم. شوفوا كي تبان. هذا هو الشكل النهائي تاع الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، ما تنسوش تدعوا لي.